وعليكم السلام. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله الأطهار وصحابته الأبرار والتابعين ومن تبعهم بإحسان ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن تقواه سبحانه وصيته للأولين والآخرين من عباده. يقول الله عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، ألا إنما التقوى هي العز والكرم، وحبك للدنيا هو الذل والسقم، وليس على عبد تقي نقيصة إذا حقق التقوى وإن حاك أو حجم. أيها المسلمون، الأفراد والمجتمعات والأمم والحضارات إنما تقاس بمدى تمسكها بعقيدتها ومبادئها ومثلها وقيمها. وإن من فضل الله عز وجل علينا نحن أبناء هذه الأمة، أمة الإسلام وأمة محمد صلى الله عليه وسلم، أن أكرمنا الله بهذا الدين، دين الإسلام، الدين الخاتم، دين الشمال، دين الشمول والكمال. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. لا خير إلا في ظل الإسلام. جاء محمد صلى الله عليه وسلم وبعث رحمة للعالمين، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أنزل الله عليه هذا الذكر المبين وهذا القرآن الحكيم، وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. وهذا الإسلام بحمد الله شمل من العقائد أصفاها، ومن العبادات أسماها، ومن الأخلاق أزكاها. يقوم هذا الدين أيها المسلمون على أصل التوحيد والإخلاص لله رب العالمين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. وهذه كانت رسالة الأنبياء والمرسلين: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. فإخلاص الدين لله من أهم الركائز التي ينبغي أن ينبني عليها دين العبد في هذه الحياة. ألا لله الدين الخالص، وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. وكذلك تجريد المتابعة لرسول الله الحبيب المصطفى والرسول المجتبى بأبي هو وأمي صلى الله عليه وسلم. فلقد قال الله فيه: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ويقول صلى الله عليه وسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. فواجب المسلم أن يتمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، حريصا على صحة الاعتقاد وتجريد المتابعة للحبيب رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلا خير في هذه الحياة إلا في ظل الكتاب والسنة. ولذا فإن واجب الأمة الإسلامية أن تعتصم بكتاب الله عز وجل وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، وأن تحذر من التنازع والشقاق والاختلاف والافتراق. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا ولا تنازعوا
فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. فالاعتصام بالكتاب والسنة وتحقيق وحدة الأمة الإسلامية، إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون، هو منهج المسلم الحق ينبغي أن يسعى إليه ويعلي رايته في كل زمان ومكان تحقيقا للأخوة الإسلامية. إنما المؤمنون إخوة، مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. أيها المسلمون، وإن من المنهج الحق الذي ينبغي أن يسير عليه المسلم منهج الوسط والاعتدال، كما قال الله عز وجل: وكذلك جعلناكم أمة وسطا فلا غلو ولا جفاء. ينبغي على المسلمين أن يفهموا دينهم وأنه دين الأمن والخير والسلام والرحمة والتسامح والمحبة والوئام. هذا هو منهج المسلم، وهذه هي حقائق الإسلام وإشراقاته ومبادئه وجمالياته التي ينبغي أن نعليها في كل الأزمنة والأمكنة، لا سيما في مثل هذه الأزمنة التي رمي الإسلام فيها بمصطلحات موهمة كمصطلح الإرهاب. ولذا فينبغي على المسلمين أن يكونوا قدوة حسنة في تطبيق الإسلام الحق بشموله وكماله ومحاسنه ومزاياه، وأنه دين الله الصالح لكل زمان ومكان الذي لا خير إلا في ظلاله ولا شر إلا في البعد عنه. فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. وإن من أكبر المشكلات التي يعانيها المسلمون في هذه الأزمنة مشكلة فهم المسلمين لدينهم ولحقائق دينهم، وذلك الانفصام بين القول والتطبيق والعمل. فينبغي علينا أن نحرص كل الحرص على أن نتمسك بديننا معلنين ومعتزين بعقيدته السمحة وبالوحدانية لله رب العالمين وبالمتابعة لرسول الله المصطفى الأمين صلى الله عليه وسلم، وعلى أن نسير على منهج الإسلام الوسطي المعتدل ولا تغلو في شيء من الأمر واقتصد، كلا طرفي قصد الأمور ذميم. كذلك ينبغي على المسلم وهو في مثل هذه البلاد أن يكون مسلما صالحا ومواطنا صالحا يحرص على النماء والإعمار والتنمية، وأن يكون عنصر أمن واستقرار في هذه البلاد التي يعيش فيها. فالمسلمون عبر التاريخ لم يعرفوا إلا بهذه الصورة المشرقة، ولذا دخل كثير من الناس في دين الله عز وجل أفواجا نتيجة التسامح والأمانة والصدق والمحبة التي سلكها الأسلاف. وما ذلك بغريب على دين كله رحمة، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. رحمة للعالمين ليس للمسلمين فقط، فالمسلمون أولى بالتراحم فيما بينهم وتحقيق الأخوة الإسلامية والبعد عن الاختلافات الفقهية والاختلافات في الوسائل الدعوية. فكلنا ذلك الرجل في حب رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهكذا كان الأسلاف والأخيار والأئمة الربانيون العلماء الذين هم محل الاقتداء من صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن التابعين بعدهم ومن الأئمة الكبار كالإمام أبي حنيفة رحمه الله والإمام مالك والإمام الشافعي والإمام أحمد، فكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم. هؤلاء علماء الإسلام الذين هم القدوة الذين ينبغي أن يذكروا بالجميع حتى مع الاختلاف بين أبناء المذاهب وبين أصحاب المذاهب. ينبغي أن يكون أدب الاختلاف، وأن تكون الشمائل والأخلاق والمودة والحوار
والسماع للرأي الآخر والإنصات وحسن الأدب حتى ولو اختلفت مع من اختلفت، ولا يزالون مختلفين، لكن يبقى أدب المحبة والرحمة. وينبغي أن تكون الصدور سليمة للمسلمين والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وإن من فضل الله عز وجل أن هذا الدين منصور بنصر الله عز وجل، ثم بما يهيئه في كل زمان ومكان من الرجال الذين يحملون مشعل الدعوة إلى الله عز وجل، يحمل هذا الدين من كل خلف عدوله، ينفون عنه تحريف الغالين وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين.